هذه قصيدة يا طويل العمر من الشاعر رحمة الله عليه سعد بن جدلان رحمه الله، قالها في سمو الأمير فيصل بن سعود بن محمد الله يطول عمره ويحفظه. يقول: يا رهي اللي ينعبد ما حد شافه، رافع فوق السماوات كرسيه، سبحانه أزهمه باسمه وارجيه وخافه، جعل شعري بالوفا شاهد لي، القريحة قد لها وقت ملافه، ودينها تمدح الناس ومعي، السلام. وابتدى مدح وابتدى بدع المثال واعتدى القافه، وطب رضا من الشعر محمي، وانطلع فيه بذوخ وأنافه، ما تحب الكبرياء الا الكباري، راكب اللي يبهج عيون من شاف، في ديار ما بعد طبها زيه، جبل فل بشنشاشته تقلص الرافه، وسط صالة البنوك التجارية، يبع ينحر اللي يبهج صدور من ضافه، فيصل بن سعود غيث السناوي، جوده اكرمني وضيفني يا ضيافه، واذكره في حاجة قبل هذي، وانهرج بين الرياجيل مقافه، ينجرف لخاطري لا شعوري، ينجرف لخاطري لا شعوري، هلا عن كفه بالإكرام جزافه، الفقارة من حلاله غناوي، والدم ابن من يضفي على ربعه الحافه، الأمير سعود زبن الجلاوي، عون من يمشي وهو عينه خلافه، معتدي الوقت والذيب وخي، رهجان تشرع الناس باطرافه، يتبعون نصف شعب السعودي. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، ما شاء الله. هاي تنا طالت من قلب. اي والله، لبى عينك ولبى قلبك، الله يسعدك. طول عمرك. هالصوت الجميل. ها وش رايك ابو محمد؟ ابو عبد الله وصوته عليه ملاحظات؟ متابعينه واجد وانما متابعينه، الله يرفع. بس في ملاحظات عليه. سم؟ في ملاحظات. ما عليه شيء ابد. مرة 10 على 10. 10 على 10. قال ابو محمد اعلن النشرة وقال 10 على 10. لبى عينك، تستاهل ابو عبد الله.